جوجل مابس السنه دي ما بقتش مجرد طرق وخطوط والوان احنا مش فاهمينها، عملوا ابديت بيقولوا عليه ان ده احسن ابديت اتعمل في خلال ال10 سنين اللي فاتوا، وده اللي هيفرق معانا كلنا في تجربه الاستخدام بتاعه المابس. يعني مثلا عمرك قبل كده كنت سايق العربيه ومشغل GPS وماشي وجيت عند تقاطع طرق ما بقتش عارف تخش انهي واحد فيهم، ولا مثلا تطلع الكوبري ولا تخش من تحته وتفضل كام ثانيه كده مش عارف تعمل ايه، وفي الاخر بتكمل طريقك وخلاص، وفجاه تكتشف انك دخلت دخله غلط ووقت الرحله زاد بتاع ربع ساعه عشان هتروح تلف من اخر الدنيا عشان ترجع تاني. او التحديث ده بقى جاي عشان يحل المشاكل دي بالظبط ويقلل حدوثها. والفكره بقى ان هم حولوا الخرائط الفلات ال2D لخرائط 3D. يعني مثلا هيبقى معرفك انت ماشي فوق الكوبري ولا تحت الكوبري ولا داخل في نفق، وبيبين لك كل الدخلات بالتفصيل، يا ترى اول دخله ولا تاني دخله ولا هتكمل على طول ولا ايه بالظبط. ده غير كمان التوجيهات الصوتيه اللي اتحدثت بشكل كبير. يعني مثلا بدل ما يقول لك خش الدخله اليمين بعد 300 متر اللي انت غالبا مش بتبقى عارف هي فين بالظبط، خصوصا لو الشبكه بتبقى معلقه اوقات، لا ده بيذكر لك في التوجيهات حاجات موجوده انت هتشوفها او حاجات مشهوره في المكان. يعني مثلا ممكن يقول لك خش اليمين اللي بعد البنزينه اللي جايه، او حاجات بتسهل عليك زي دي. فالصراحه التحديث ده انا حاسس ان هو هيفرق جدا في الاستخدام اليومي، وخصوصا لو بتروح اماكن انت اول مره تروحها. لو عايز تشوف باقي الفيديو عن تحديثات جوجل مابس هتلاقي بقى الفيديو في الكومنتات في البايو، دور عليه كده. وما تنسوش تعملوا فولو لو بتحبوا التكنولوجيا والموبايلات والحاجات دي زي. هنقول كل حاجه اول باول. انا احمد عبد العزيز ودي الاندرويد. سلام. جميل قوي.